البرنوس الجزائري لباس تقليدي رجالي يغطي الجسم من الكتفين حتى القدمين. مفتوح من الأمام ما عدا أعلى الصدر. مصنوع من الوبر أو الصوف الخالص للجمال ويسمى وبر العقيقة. هو أيضاً درع فعال لمواجهة البرد في فصل الشتاء. ارتبط اسم البرنوس في الجزائر بالمقاومة وصار بعد الاستقلال رمزاً للدولة. كثير من مقاومي الاستعمار الفرنسي ارتدوه، منهم الأمير عبد القادر والشيخ بوعمامة.